ابو جابر باقي نبغى القصيدة، القصيدة اللي قلت في الجولان، ايام الجولان، ايام الحروب كنت مشارك في الجيش الكويتي، وهذا شيء نفتخر به انك شاركت في حرب الجولان. فتفضل يعطيك العافية. صحيح أنه كان في عام 73 صار لنا اشتراك في حرب الجولان من حال الجيوش العربية اللي شاركت في تلك الحروب. بدأت تريد من بالأراضي الشمالية ما بين حيفا ويافا وأرض لبنان، وأخي من مرقدي حد السعودية، الديرة اللي بها ربعي وخلاني، يلهن عساها بوبل الصيف مسكية، ما حد رب حيل الخضرة ونجراني، أربها لرجعت ياتينا نية، بالإنكاف من بعد عام وصار ذا الثاني، نترك ديار بها شفنا المحاقرية، والسد من عقب ما هو خاف ينباني، شفنا رجال على هالحرب فرضية، لمعكل الجو بارود ودخاني، لين المعركة ذنبان مارية، ساعة وساعات بان فلان وفلاني، كلها العينات يا البنت السنافية، يا ضامر الخو يا مركوز لين هادي، وشفنا رجال بهالأسنان محية، الخيل طيب وهو في البقس عذراني يكرم السامع. إلى آخرة هذه قصة كان حالها معنا، وهذا اللي يحضرني من القصيدة وسلامتكم.